السلام عليكم مشاهدينا. اليوم راني نحكي لكم على الماتش تاع سيتي كونتر ويست هام. محرز كونتر بالرحمه. سيتي كلاسي بروميير، ويست هام كاتريام. تما في زوج راهم بور لو مومون كاليفي لا ليغ دي شامبيون. بون سورتو سيتي. دروك نحكي لكم شويه على الماتش، ومن بعد كاين نهضر لكم على 3 بيرسون: محرز بالرحمه ولونترينور تاع ويست هام ديفيد مويس. لو ماتش في روحو كان مغلوق، équilibré, surtout la première mi-temps وين سيتي ما لعبوش ماشي كيما مداري، ما بانوش. تسمى ils avaient la possession du ballon mais ما داروا والو. d'autant plus que franchement ويست هام غلقوا اللعب، كانوا يلعبوا بلوك با et compact، وكانت عندهم plusieurs occasions quelques occasions اللي كانوا طايقين يماركيو فيها. شدوا pendant 30 minutes، les 30 premières minutes نجمو نقولوا باللي ويست هام لعبوا خير، لعبوا فرانشمون خير، ما بانوش لي جوار تاع سيتي كاع ما بانوش. جو بونس سورتو دو بروين، اغويرو، غوندوان. محرز جو بونس كان يجري، تسمى يدير البلاسمون، البريسينغ، كان يتبع سيغمون لاسبي تاكتيك. Jusqu'à la 30e minute où franchement De Bruyne دار الكود جيني تاعو، سي ان غران جوار، باس ديسيزيف من بعيد اللي ماركاو فيها. وحنا قلنا سي بون الماتش دروك ينحل ولا مي ان فان كونت نو. ويست هام هكذاك ورجعوا وماركاو، ايزون ايغاليزي. اي لا بروميير ميطون كملت 1 بارتو. اي فرانشمون ويست هام تسمى ما حشموش، ما خافوش، ماشي كيما لي زوتر ايكيب اللي كانوا يدو زوج ثلاثه ويروحوا. نو جاو باه يلعبوا. دوزيام ميطون كذلك ان بتي بو ايكيليبري، كواكو زاد طلعت شويه في النيفو سيتي اللي تسمى ايزون اكسيليري ان بتي بو، بلا ما تسمى ماشي لي حاجه كبيره. ماشي اللي قال زعما كيما العاده يماركي ولا سي جوست ان كود جيني تاع محرز، باس ديسيزيف، بوت. على لا فان الماتش كمل 2-1 بور سيتي، لي 3 بوان. محرز درك نهضر لكم على محرز. بروميير ميطون كوريكت، سون بلوس كوريكت ليماج على ليكيب تاعو، مي فوالا ما دارين بون بروميير ميطون. اي لا دوزيام ميطون جاب البيت، هو اللي جابو. فوالا عنده ثاني ستاتيستيك كي تشوفوا، عنده هذا لو سيزيام شامبيون، سي السيزيام ماتش دون لي 6 derniers ماتش تاع الشامبيون راهم تيتولار 5 fois. تما سي سا 5e تيتولاريزاسيون في لي 6 derniers ماتش شامبيون. ماشي ما نهضرش، ما ندخلوش لا كوب ولا لا ليغ دي شامبيون. سا بروف كو غوارديولا تسمى دايرو في الحساب. فوالا. او ميم طون غوارديولا على بالكم دائما يدور او يلعب لي 4 كومبيتيسيون، حاب يربحهم في 4، دائما هو يدور. دوطون بليس كو كيما يقول لك استغنى على دي جوار اللي راهم تري اون فورم. برناردو سيلفا، كونسيلو ما دخلهمش اليوم، ما لعبوش، ودور دار دو بروين اللي كان بليسي، فرناندينو، اغويرو. انا جو بونس هادو هما اللي كانوا شويه المايون فابل تاع سيتي اليوم، على بها النيفو كان شويه فماشي كيما مضارب. بون سكي كونت بور او سي كو ربحوا وجابوا لي 3 بوان. اون بليس لي 4 بروشان ماتش يلعبوا في بلادهم، تسمى جو بونس كو الشامبيون راهي اليوم ابار اون كاتاستروف. بور ويست هام، الور ويست هام هم يديروا اون بون سيزون، هم كلاسين 4 ماشي مدارين. ويست هام سي ليكيب اللي تلعب ميليو طابلو، ميم كتر بليتو قل كيما نقولوا. هاد لاني سي اون بون اني ليهم، بتات سي لور اني اللي يحبوا يكاليفي بور اون كوب دوروب ولا لا ليغ دي شامبيون، كواكو صعيبه باسكو مازال لا سيزون طويله. مي كيما يقول لك ايزون با روجير. اليوم لعبوا تسمى جاو يلعبوا باه يديروا ريزولطا، بون ما ساعدهمش الحظ. اون بليس ديفيد مويس شتيتو دار في الكوتشين تاعو، مين كان خاسر 2-1
كان نجم يبدل قبل سنة حتى على 84 مينوت وما دخل بالرحمه ما يدير والو 10 مينوت d'autant plus que bon, c'est City pour moi c'est la meilleure équipe au monde en ce moment alors voilà il aurait pu faire des changements قبل il a que des regrets voilà دروك نحكوا شويه على بالرحمه محرز هضرنا عليها titularisation كاع نهضروا على بالرحمه بالرحمه c'est vrai il est remplaçant mais c'est vrai راه دائما يدخل en tant que remplaçant il est en train de gratter du temps de jeu علاش ما يدخلوش وهذيك خاوتي لا بروميير ليغ ماشي كيما الشامبيون شيب تاع الانجليز ça n'a rien à voir النيفو طالع اكثر واكثر سي فري كانوا نقولوا اون ستار في الشامبيون شيب مي لا بروميير ليغ حاجه واحده اخرى il lui faut un temps d'adaptation ما لازم كان اللي ينجموا بروميير اني كان اللي ينجم يقعد حتى عام وما نساوش سيد l'un de ses premiers matchs اللي لعبوا مع ويست هام c'était en novembre novembre décembre janvier février صافي 4 شهور برك اللي راهو يلعب لا بروميير ليغ ما نخلطوش صافي 4 تسمى بو موا راهو يتعلم راهو يزيد يغرات دو طون دو جو en attendant je pense que d'ici la saison prochaine يولي un titulaire incontestable هاو فودن لعب فات كان هكاك ودروك راهم غير يهضروا عليه كواكو فوالا ما نقلقوش بشويه ومازال عنده 25 ans في بروميير ليغ 25 ans سي جون واش كاين ثاني نهضروا دروكا على ديفيد مويس هذا سي ان انترينور في الانجليز معروف باسكو قديم سي ان انترينور ايكوسي وقتاش بان في ديبي دي زاني 2000 هو اللي كان لونترينور تاع ايفرتون pendant 10 ans bon il a fini plusieurs fois l'entraîneur de l'année ou l'entraîneur du mois تاني باسكو كانت عنده اون ايكيب هذاك الوقت كانوا يكملوا 7 8 à chaque fois mais ما عندوش دي ستار à un moment donné la seule star اللي جابو c'était Phil Neville l'un des deux frères تاع نيفيل خوه غاري نيفيل اللي كان في مانشستر لعب اونطرينا جوسكا حتى نخرج واسمو سير أليكس فيرغسون اللي حبس دار لا ريتريت تاعو وسيك سير أليكس فيرغسون عيطلو باه يرومبلاسيه في مانشستر يونايتد فيرغسون ماشي نابورت تسمى ما كان له نقطع تسمى مادام شافو هو حب يخيرو باه يدير يرومبلاسيه سي شاف عنده بوتونسيال داير هذاك الوقت كانوا يعيطوا له ذا تشوزن وان الرجل المختار لوم شوازي مي بون ابري سي مانشستر يونايتد الكوستيم بالك اللي تي ترو غون بور لوي ان توكا ما كملش لا سيزون ضرب 7 شهور مي لي ريزولطا ما كانوش كيما كانوا يستناو فيه مانشستر يونايتد هذاك الوقت يا برومي يا دوزيام بصح يقدر تدي لا كوب ما كملش لا سيزون il a été viré راح الريال سوسيداد à مومون دوني وما عاودوا لا سوندرلاند فوالا ومع جال ويست هام ويست هام فوالا دركا راهو كاتريام اسكو يزيد يكمل ولا يطلع ولا يهبط نشوفوا مع الوقت نشوفوا ان توكا عنده تسمى بالماريس عنده باغاج هذا ما كان جيسبر التحليل عجبكم ديرنيير شوز كاين ثاني نوتر ماتش اليوم في الشامبيون فرونسي ما تقدرش نشوفو باسكو كان تاع سيتي سيتي بوردو كونتر ماتس اللي ماتس ربحت كاين 3 جوار الجيريان اوكوتا بولحيا وزرقان نعطيكم موعد بروشان ماتش ان شاء الله نشوفوا بالك ليون غدوه ولا اون سي با. اتهلاو في رواحكم خاوتي وميرسي السلام عليكم.